السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ بخير؟ انا كلشي مزيان، الصحة بخير. معكم خوكم شفيق. المهم، بعض الاخوان كانوا اتصلوا بيا على حساب الاستهلاك ديال l'essence. بالنسبة للموتور ديالهم، شحال خصو ياكل ديال l'essence باش يكون موتور عادي. المهم، انا نعطيكم شحال الموتور ديالكم خصو ياكل ديال l'essence باش يكون موتور مزيان وعادي، وفي نفس الوقت غادي نعطيكم الاسباب اللي ممكن تخلي الموتور ديالك يكون زايد كياكل l'essence. ولا كان كي مريقلين هادشي اللي عطيت، كان مريقل الموتور ديالكم هادشي اللي عطيتكم كامل، اذا الموتور ديالكم ما يكونش كياكل l'essence بتاتا. المهم، اول حاجه، بالنسبة للموتور ديالك اذا كان عادي خصو ياكل 2%، 2%. ولكن الاسباب اللي عطيكم دابا، اذا كانوا مريقلين كاملين، راه يقدر يوصل حتى 110 ولا 120 كيلومتر سميتو في 2 يترو. المهم، اهم حاجة في هذا الفيديو هذا، الموتور كياكل 2%، حنا نديرو 2%. غنعطيكم الاسباب اللي ممكن تزيد في الاستهلاك ديال l'essence. من اول حاجة غنمشيو للكربيراتور، هي الاولى. اول حاجة ال vis ديال خصو يكون مضبوط مزيان، مريقل مزيان. عندك ال gicleur ات، اذا كانوا واسعين حتى هما راه يخلي يبقى ياكل l'essence ال moteur. ال gicleur ات كيكونوا داخل الكربيراتور. عندك ديك starter ديال l'essence، حتى هو اذا كان مزير حتى هو ممكن ياكل l'essence، حيت بعض الاخوان كيديروا بعض défaut ات، كيمشيو ياخذوا ال câble complet وكيكون ماشي ديال الموتور، كيكون déjà كيركبو، هو déjà كيكون قصير وكيركبو، ولكن ديما starter كيبقى مجرور واحد شويه، يبقى ياكل l'essence. عندك الفيتر ديال الكربيراتور، الا ما كانش نقي حتى هو يخلي الاستهلاك ديال l'essence. المهم، الكربيراتور ديالنا فيها ال vis l'air خصو يكون مريقل مزيان، عندك ال gicleur ات، عندك starter ديال l'essence، عندك الفيتر خصو يكون نقي. هذه حيدنا من الكربيراتور. ثاني حاجة غنمشيو الماكينه. بالنسبة للماكينه ديالك، حتى هي كاين شي حوايج اللي ممكن تزيد الاستهلاك ديال l'essence. بالنسبة les soupapes، الا كانوا كيتنفسوا. بالنسبة les soupapes، كاين بعض المعلمين واخا كيروديوهم ولكن ما كيروديوهمش مزيان، كيخليهم يتنفسوا واحد شويه، يبديو واحد شويه، اذا غيكون زايد شوية الاستهلاك ديال l'essence. عندك les soupapes اللي كانوا كيتنفسوا، كاين استهلاك ديال l'essence. عندك compresseur، بالنسبة للبيستون ديالك الا كان ضعيف، عاوتاني كيزيد الاستهلاك ديال l'essence. الا كان البيستون ما دخلش في السيلندر مزيان، كاين شوية الجو، compresseur كتكون ناقصه. حتى هاد القضية هادي ديال ال compresseur حتى هي كاين استهلاك ديال l'essence. اذا قلنا لكم الكربيراتور، الماكينه. اذا كاين حوايج اخرى خارجه الماكينة وخارجه الكربيراتور اللي حتى هي تكون زايدة في l'essence. المهم، عندك الروايد ديالك الا كانوا ثقال، ما مريقليش مزيان، ما كدورش الرويضه ديالك بواحد الصوره، كتكون ثقيلة الرويضه ديالك. الا كانوا ال plaquettes ات ثقال ولا شي حاجه، باش تعرف الروايد ديالك واش مزيانين، غدورهم، خصها تدور الرويضه بواحد السهوله، بحال الموتور ديالك، الرويضه اللورانيه، غدير pas mort ال moteur، غدور الرويضه ديالك، خصها تدور بواحد السهوله، كدور مزيانه simple عاديه. الرويضه القداميه حتى هي نفس القضيه، الدور الرويضه ديالك كدور مزيانه، راه مزيانه. المهم، الا كانوا ثقال غيكون الاستهلاك ديال l'essence. مازال هذا حاجة اخرى ديال اللي كتخلي الاستهلاك ديال l'essence. عندك سميتو اللي كيسوق الموتور، هذا صاحب الدراجة الناريه. كاين صاحب الدراجة الناريه، الا ما كانش كيعرف يسوق، حتى هو راه كيكون زايد الاستهلاك ديال l'essence. مثال، بالنسبة هو كيسوق كيخلي الموتور يغوج، ما كيعرفش يبدل ال vitesse ولا شي حاجه. في الطلعات عاوتاني كيخلي الموتور يغوج، بحال يقول شي الموتور ما كيخليهش مرتاح، حتى هو كيتزاد الاستهلاك ديال l'essence. المهم، عطيتكم دابا جميع الحويجات اللي في الموتور اللي عندها علاقة بالاستهلاك ديال l'essence général. وكنبغي نزرب شوية في الفيديوهات باش الفيديوهات تستافدوا والفيديو في نفس الوقت ما يجيش طويل. كان معكم خوكم شفيق. ما نساوش المشاركة في القناه، واللي عنده شي صديق ولا شي حاجة يصيفط ليه الفيديو يستافد منه. السلام عليكم، الله يسخر للجميع.